Good morning, ladies and gentlemen. Welcome back here again in this recording in our morning of today. Such a beautiful morning downtown Baghdad. I will walk you through some of the steps where you can improve your speaking of English. واحدة من العناصر الأساسية اللي تواجهنا كمتحدثين باللغة الإنجليزية هو ضعف الحافز أو المحفز الاجتماعي. lack أو فقدان المحفز الاجتماعي. المحفز الاجتماعي هو stimulus. أي شيء تؤدي في المجتمع العراقي مو بالضرورة يحتاج لغة إنجليزية، فبالتالي المتدرب الدارس اللي كان خارج العراق ودا يرجع للعراق دا يعاني كثير من ضعف الإنتاج، لأن الإنتاج هو معمل لغوي مستند على الحركات الفموية إضافة إلى التنسيق بين خلايا الدماغ المسؤولة على اللغة وبين المخارج الصوتية لتنضيج وتهجين اللغة بطريقة جميلة وسلسة ومستدامة. يحتاج أنه تعرض إذنك وتعرض فمك دائما للغة الإنجليزية. لتعريض فمك للغة الإنجليزية هو أهم عنصر إحنا لازم نأكد عليه ونحتاجه. كثير من عندنا معرضين للاستماع ل CNN, NPR, فيديوز, موفيز, TV shows. هواية من هذه موجودة وإذننا مطروقة طرق كافي لتحسين الاستماع، لكن المشكلة الأساسية وين؟ المشكلة هي في الإنتاج وليس في الاستماع. المادة الأولية عندك في دماغك، لكن الإشكال موجود في إنتاج المادة المشابهة. هل التدريب وحده كافي؟ لا، لأن اللغة هي كائن اجتماعي. يعني هواي أكد على هاي النقطة. اللغة هي كائن اجتماعي مستند في التواصل اجتماعيا على أساس عنصرين. الأول احنا نسميه interactional، واللي هو اللغة بينك وبين نفسك وبينك وبين العائلة والأفراد المقربين إليك، واللي يكون بيها vocabulary set أو lexical set اللي عندك محدود بعدد معين من المفردات، مو كثير. بالمحصلة النهائية هذا الروتيشنال usage ما راح يخليك تتمكن من إنتاج اللغة تحت الظروف الضغطية المختلفة. يعني أنه أنت تكون معرض لستريس، تكون under psychological conditions، تكون أنت في job interview، ما راح تكون عندك الإمكانية الكافية للديمومة على الحديث في هذا السياق. العنصر الثاني احنا نسميه transactional، اللي هو اللغة الاتصالية مع الأفراد اللي أنت ما تعرفهم، وهذا العنصر اللي احنا لازم نستغله. فاحنا لازم نسوي له diagnosis، تشخيص وين العناصر اللي احنا نحتاجها حتى نطور بها الإمكانيات ونتجاوز هذا احنا نسميه lack of social stimuli أو المحفز أو الحافز الاجتماعي اللي يخلينا نتحدث. احنا بصراحة في وضعية EFL اللي هي English as a Foreign Language عندنا عقبة كبيرة، اللي هي عقبة عدم وجود البيئة الحاضنة للحديث باللغة الإنجليزية. لكن احنا نعتمد على لغة الأرقام. تركيزنا بالأساس هي على الكلمات الأكثر شيوعا ومشتقاتها. ركز على اشتقاق الكلمات وحاول تستخدمها بصورة مستدامة على مدار اليوم. نيجي على كيفية الاستخدام. عنصر أساسي لازم أنصحك به أنه أنت من تستمع أو تشاهد الأفلام مو بالضرورة هاي الأفلام راح تكون مفيدة لك، لأن هاي الأفلام كاتبها شخص محترف في باله أنه راح يصير أكو سبتايتل باللغة العربية واللغات الأخرى، لكن الفيلم بالأساس هو موجه لطبقة محددة من المتحدثين هم نفس لغة الكاتب الخاص بالسيناريو للفيلم. لهذا تلاحظ مثلا أفلام كوينتين تارنتينو، الأفلام الغرب الأمريكي، أفلام الأكشن بيها نوعية محددة من المفردات تنتمي لبيئة معينة أو لفترة معينة. شوف مثلا فيلم 12 Years a Slave، شوف فيلم كوينتين تارنتينو Django Unchained، راح تلاحظ اللغة اللي مستخدمة به هي لغة بونكس، لغة الطبقة يعني السود أو اللي بذيك الفترة كانوا هم يشتغلون slaves، تختلف في حقبة محددة. فالشخصية دائما اللي يتقمصها الممثل تعكس الحقبة التاريخية، وأكو
أصلا مدربين dialect accentuation و dialect coaches للأفلام بهوليوود يخصصون لهذا الشيء. نرجع للنقطة الأساسية، حاول تعتمد على لغة الأرقام في التعامل مع اللغة. كيف؟ اللغة أولا هي مثل الموسيقى، لا تحاول تتعامل معها بمعزل عن المحيط الاجتماعي اللي تستخدم فيه. كيفية استخدامها، حاول تخلي 10% مثلا استماع لبودكاست حقيقي، مو بودكاست مكتوب. البودكاست الحقيقي هو الاستماع للغة الحية اللي يتحدث بها الأفراد بدون وجود نص مكتوب قدامهم، لأن اللغة من تتحول إلى الكتابة راح تختلف نوعية المفردات ونوعية التراكيب اللغوية ونوعية الدلالات الاجتماعية اللي تستخدم بها، حتى نسبة الرسمية مالتها تزداد. ركز على المحادثة الخاصة بالأخبار، ركز على مقاطع اليوتيوب، لأن اليوتيوب كنز، خاصة المراجعات التقنية، مراجعات الأجهزة، مراجعات الأفلام السينمائية بدون تيلي برومبتر، اللي هو هذا الجهاز اللي يستخدم للقراءة أمام العدسة، اللي أنا هسه حاليا ما دا أستخدمه، يعني مجرد دا أتحدث لك بطريقة طبيعية. 10% حاول تركز على استخدامك على عدد محدد، مثلا خلينا نقول 10 مفردات أساسية. هذه 10 مفردات أساسية هي اللي راح تمكنك من استخدامها وتنضيجها على مدار اليوم. حاول تركز 10% على استخدام هذه المفردات مع عدد من أصدقائك اللي أنت تعرفهم وتتعامل معهم وعندك إمكانية الحديث معهم، لكن هم مو معرفة شخصية بحتة. 10% حاول توزعها على مشاهدة أفلام وثائقية. 10% حاول تستخدم الهاتف مالتك أو اللابتوب لتسجيل مقطع فيديوي لك وأنت تتحدث، حتى يكون عندك confidence أعلى. تنضج هذا confidence، وهي مرحلة وقتية. أنت انطلاقتك مع اللغة مثل انطلاقة الصاروخ إلى المدار الجوي مالته، فقط يحتاج قوة كبيرة في البداية، لكن من تستقر على مدار معين، مستوى المتوسط مستوى المتقدم، راح يكون التوجه مالتك بهذه الحالة توجه أفقي، فبالتالي ما راح تحتاج قدرة كبيرة أو جهد كبير، مجرد أنه أنت راح تبدي تعرف الباترنز. النقطة الأخيرة اللي أحب أركز عليها هي حاول تتعلم اشتقاقات الكلمات، لأن الكلمة هي قاموسيا اختلافها كبير عن الكلمة استخدامها في الوسط الاجتماعي. الوسط الاجتماعي دائما الكلمات اللي بتستخدم بطريقة مختلفة قليلا، تهجينها بطريقة مختلفة قليلا، فبالتالي هاي العوامل راح تساعدك تدريجيا للوصول إلى نسبة استخدام وتفعيل اللغة في الوسط الاجتماعي ولو بطريقة اصطناعية artificial simulation أو artificial language. هذه العناصر الأساسية هي اللي راح تمكنك من تطوير لغتك واستخدامها وديمومتها. هذا اللي حبيت أقول لكم إياه اليوم، ربي يحفظكم.